عليك. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. العرس تاع اليوم عاملك الشلايط تاعو كيفاش كانوا، اللي كانوا عندهم حوالي 320 320، وكان عندهم متوم ولا مثوم. هاوليك راني وحدي برك نسربي. هاوليك وراه بسم الله ما شاء الله. هام لك les boulettes بالحمص الله يبارك. ها شوف les boulettes بالحمص ما شاء الله. قاوتنا ولا راه يسقسيني على الحمص كيما القازن هذا اللي راكم تشوفوا فيه. هاوليك هذا 35، وهذا الصغير اللي 30، وهذا ال 40، وهذا ال 45. شوف كيما الصغير هذا حاول يرفد واحد 3 كيلو حمص ولا حتى ل 4 كيلو. باش يكون طيب لكم الحمص لازم يكون قازان طويل هكذا، ما يكونش عريض كيما هذا التحتاني. هذاك اللي عريض ما يطيبلكش الحمص، الحمص ما طيبلكش مليح. هذا par exemple مثلا تعمر الحمص للنص والباقي تزيدها ماء ما دير، وتزيد لها شوية زيت، دير لها شوية زيت باش ما تخرجلكش الرغوه بزاف. même الا خرجت لك الرغوه ما تغلبكش. وكي تبدا تغلي الحمص تنقص النار تاعك وغطيها وخليها. والحمص نشمخوها في الماء بارد ونزيدوا لها شوية بيكربونات ولا نزيدوا لها خميره نواره. وعندنا اللحم الحلو تاعنا هاوليك بالله يبارك ما شاء الله، صافي وافي عافي. ومنا كيف كيف عندنا شليضات côté femme امليك. وهذه السلعة تاع غدوه ان شاء الله اللي كان راح يكون فيها ال sauté، sauté de veau garniture بالروز والزيتون. اللحم تاعنا راهو في الفريجيدير هاوليك ما شاء الله. الله الغلمي تاع البلاد ما شاء الله كان ذبحناه هنا. وهذا البوراك ديالنا هاوليك وراه تاعنا البوراك. الزيت تاعنا راهي نقية ما شاء الله. وربي يحفظكم ويبارك فيكم وجزاكم الله خير.